البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير يا ربي الكريم. البنات اليوم حبيت ندير لكم واحد دي كونساي دو بوتي اللي ان شاء الله يعجبوكم. فوالا راهم مكتوبين هنايا. نديرو واحد دي كونساي دو بوتي. لي كونساي دو بوتي وشنو هما؟ هي نصائح تجميل. نهضروا على هاد لي برودوي اللي راهم يتباعوا اون سو مومون، وحبيت كمان نهضروا شويه عليهم ونعطيو نصايح عليهم. لي في انا حبيت نبداكم بهادو بعد شويه باش يبان لكم كلش. حبيت نهضر على هاد لي برودوي هادو اللي راهم يتباعوا اون سو مومون، سورتو لي كريم ديبيلاتوار. لي كريم ديبيلاتوار البنات ردوا بالكم، تري اتونسيون واش تشري. باغ اكزومبل تروحي باش تشري هذه، حنا ما راناش نديرو ني لا بوبليسيتي ني ريان على هاد المنتجات اللي راهم سور لو مارشي. هي برك حنا رانا ننصحوا على حساب التجربه، على حساب واش رانا نجربوا من هاد لي كريم وهاد لي برودوي. هاد لا كريم فينوس هذه بون سي ماركي هنايا نوفو فين كريم ديبيلاتوار اي سكي سونسوي. بون انا مكتوب à l'extrait de rose en بعد efficacité et douceur en un seul geste. نبداو بهذه ومن بعد نكملوا بالاخرين. حنا نعرفوا البنات بلي حنا نستعملوا بزاف هاد لي كريم ديبيلاتوار، فريمون نستعملوهم بريسك تو لي 2 3 جور. كاينين اللي ما يستعملوهمش، يستعملوا لاسير، هي هذيك الرجينه كما يهضروا، الرجينه تاع القارص اي تو سا. بون هذيك من بعد كاشنا نهضروا عليها، مي اليوم نهضروا حنايا على هاد لي برودوي هادو. انا على حسب التجربه تاعي وعلى حسب واش انا نكذبش عليكم نستعملهم بالبزاف، سي بوغ سا اليوم راني نهضر لكم عليهم. هما سي فغي هاد لي كريم هادو كي تديريهم ما يضروش لابو، يعني ما يضروش، ما يجلدوش، ما ينحيو هذاك الشعر هذاك اللي عندنا، هذاك لو جوفي اللي عندنا سور لو فيزاج ولا سور لي برا. مي انا نستعملهم بلوس، الناس بزاف يستعملوهم بور لو فيزاج. البنات نهار اللي تستعملوا هاد لا كريم راكي استعملتيها كاع، انا جو بارل هاديه بعد كالكو جور تشوفي باللي الوجه تاعك كحال ولا ينوض لك هذاك الشعر، ينوض لك هذاك لو جوفي ينوض خشين، ما ينوضش كيما العوايد. تبقاي تستغربي تقولي علاش، واش كاين، واش راه صاير لي تو سا. مي مادام هي على جال هاد لي كريم هما اللي راهم يديروا يدخنوا لو تان تاع لو فيزاج، يردوه داخل ويردوا تولي لابو هذيك تاعنا، هذاك لو تان يولي ما يكونش باهي يكون لو تان يلي با كلير. وبعد غير يومين 3 ايام تشوفي بلي شعر بدا ينوض لك. on se demande et on dit c'est pas normal. هي ما لي كريم اللي نديروهم لي كريم مالوغوزمون ما راهمش في المستوى، ils sont pas adaptés à la peau وما عندهمش فعاليه اكستراوردينير كيما نحبوها. دونك انا جربتهم كاع، نقول لك ابوبري، نقول بغيت نوري لكم لي كريم اللي جربتهم اللي ما صدتهمش فريمون في المستوى. جربت هذه صبتها نول، فريمون نول، ويسمح لي هذا مول هذا اللي يخدم هاد لي كريم، فريمون لازم شويه يديروا النوعيه. فوالا انايا دابخي التجربه نتاعي. بون جربت هذه صدتها كاتاستروفيك. زدت بون نوريه لكم باسكو راهم كاع مستعملينها. فوالا ها تانيك هذه باردون، فوالا هذه تانيك راني استعملتها، فوالا راني هنا استعملتها، فريمون استعملتها. دونك هنايا واش يحضروا لنا؟ كريم ديبيلاتوار à l'huile d'amande douce nourrissante, efficacité maximale, douceur optimale. اوكي بو سيش، هنايا يحطوا لنا بو سيش. اوكي
انا ثاني استعملت هذه فوالا، من بعد ولا وجهي كاتاستروفي كاتاستروفي، ولا هذاك لو دوفي نديرو اليوم منك الغدوه يولي وجهي كاع يعاود ينوض لي بلو دور. داك لو دوفي يولي يخرج فريمون يخرج كاتاستروفيك. هاد لابو تاعي ولات فريمون لو تان تاعي ولا كاتاستروفيك ولا مدخن وكاع. جو مي سي بوزي لا كاستيون نقول علاش من هاد الشيء هذا. ابخي بشويه بشويه عرفت اللي راهم يجيو من هاد لي كريم هادو. دونك كي تشري كريم مالغري قال لك هذاك المثل هذاك اللي يشري رخصو يقيس نصو دابخي جو كخوا هذه هي هذا هو اللغ. دونك الحاجه الرخيصه اللي في دائما ماشي مليحه. ردوا بالكم من هاد لي برودوي. الا شفتي وجهك كحال واستعملتي دي كريمتي ما على بالكش كاع علاش راه يكحلك وعلاش هذاك الشعر تاعك راه ينوض لك خشين، هي تو سامبلومون من هاد لي كريم. الوغ ردوا بالكم. فانا استعملت هذه شفتها الي با بون لي في. استعملت هذه جو سي با كوا هذه فوالا كريم ديبيلاتوار انتي repousse bon extrait de vanille peau sèche. Voilà, c'est plus vite soft je sais pas quoi. هادي دونك زدت استعملت هادي زدت شفت روحي dans un état catastrophique vraiment catastrophique. الا راهم عندكم هاد لي مارك وعندكم هاد لي كريم راكم تستعملوهم في الدار وراكم تشوفوا بلي لو تان تاعكم راه يكحال و لو دوفي نتاعكم الشعر نتاعكم تاع وجهكم راهو يخشان وراهو ينوض بلو فيت، هي من هاد لي كريم. ما كاش فريمون اون اوت سوليسيون. ما تحوسيش ميديا 14 هما من هاد لي كريم. من بعد انا واش درت وليت ما نستعملهمش تو سامبلومون. دونك انا حبيت نقسم معكم واش راه صاير لي مع هاد لي كريم. الوغ سو كيفي من بعد رحت هكذا للحانوت وسقسيتو قلت له واش يلزم لي. فوالا حكيت له كاع بالاخر. دونك il m'a conseillé هذه crème dépilatoire crème je sais pas Skylift je sais pas quoi peau normale. فوالا هذه انا بعد استعملت هذه elle est plus chère غاليه. هادو يديروا 10000 وهذه دير 20000 جو كخوا سي لو دوبل. دونك الا شفتي روحك هاد لي كريم ما نفعوكش استعملي هذه. فوالا انا هذه فوالا il m'a conseillé مول الحانوت تاع الكوسميتيك. فوالا شوفوا ça n'a rien à voir مع الاخرى. هايليك فوالا سكاي فريش ديرماتولوجي تكنولوجي جو كخوا بو نورمال. الا شريتوها شري بو نورمال. فوالا هذه هي برك اللي نفعتني انا. هادو ما رميتهمش حبيت جوست نوريهم لكم ونهضروا عليهم. فوالا الا عندكم هاد لي كريم في الدار ولا راكي ناويه تروحي تشري انا جو نسي با لابو تاعك اللي عندك اندوليكا انا ما نفعونيش. نفعتني غير هادي. فوالا الي بلو شير تزيدي عليها 10000 او ومن بعد بيان سور كل واحد واش يحب. مي انا هادو ما نصائح اللي عندي وهادو نصائح على حسب التجربه اللي عندي. انا هادو نستعملهم تري سوفون. دونك هادي تبقى لي لابو ليس و لابو تاعي تبقى نورمال ونستعملها. لي هادو اللي كنت نستعملهم tous les 2 jours هادو اللي نستعملها une fois par semaine باسكو انا نحب. فوالا وليت نستعملها une fois par semaine. هذه هي البنات هاد لي كونساي نتاع لي كريم ديبيلاتوار باسكو كلكو فوا هاد لي كوميرسون هادو يشريو حاجات رخاص بيان سور سي سولون لي مويان تاع الناس. مي اوتون واحد يزيد حاجه يزيد عليهم ويتهلا في لابو تاعو. لابو تاعنا ماهيش رخيصه، لابو تاعنا راهي غاليه وقد ما نتهلاو فيها قد ما تكون عندنا نتيجه باغ لا سويت دي بون ريزولتا quand on atteint un âge avancé très avancé. فوالا كي نكونوا كبار 90 سنه ان شاء الله ربي يحيينا ويهنينا تكون ديما لابو تاعنا مليحه. دونك ما نستعملوش نيمبورط كوا سور لو فيزاج. فوالا حبيت نهضر عليكم اوسي. حبيت نهضر لكم على هادو.
على هاد لي غازوار هادو لي في ردوا بالكم اوسي اتونسيون سي تري دونجورو بالكو تستعملوا نيمبورت كوا هادو لي في رانا عارفين بلي يستعملوهم النساء سبيسيالمون في بور لا فام علاش لو غازوار نتاعهم هذا يلي دو هاد لو غازوار نتاعهم هذا ما يضرش لابو تاعنا باسكو حنا لابو تاعنا لابو تاع الرجال ماشي كيف دونك كي استعملي دي غازوار لي يكونوا لابو تاعك باسكو طونسيون لابو تولي خشينه كي تستعملي لي زوتر غازوار باغ اكزومبل كيما هادو بيان هذاك لو بلو ولا لابو تولي فريمون تخشان والشعر يولي يخرج بالبزاف كي شغل تولي عندك بون سا سي bien sûr c'est pour les jambes et les aisselles et ce qu'ils en suit donc autant تستعملي كيما هادو وبالكي كاين نصيحه جامي ان غازوار يستعملوا به واحد اخرين الا كان هذا تاعك تيا تستعملي به غير اللي كنتيا ما اتونسيون تجي ضيفه ولا يجي كاش واحد يستعملوا دونك اونيكمون pour toi غير اللي كنتي هادو سو سون دي زافير بيرسونيل ما يلزمش حتى واحد يستعملهم من غيرك كاين باغ اكزومبل كيما هادو هما اللي يستعملوهم الرجال كالكو فوا الراجل يروح بون يسوغاز تو سا ويخليه يسوغاز اون فوا دو فوا على بالنا بلي رجال يسوغاز تري سوفون وبعد يخليه مرتو هي اللي تستعملو اتونسيون سي تري موفي سي موفي فريمون موفي حاجه ماشي مليحه لابو تاعنا اتونسيون ما يلزمش الراجل يخلي الغزوار نتاعو على بورتي في القجر ولا حاجه كيستعملو لازم يرميه ما يخليهش المراه نتاعو او بتاتر تجي بنته ولا تروح تستعملو اتونسيون سي تري دونجورو كل واحد يستعمل الحاجات نتاعو غير تستعملي كيما نتيا باغ اكزومبل كي تستعملي هذا لازم تروحي ترميه هذا مي هذايا جو كونساي تقدري تستعمليه 3 4 جوسكا 5 فوا tu peux تقدري تستعمليه ومن بعد ترميه راهم يتباعوا دي باكي هنايا فيهم 4 جو كخوا لو بري تاعهم يدي با على 15000 ولا جو كخوا ا بو بري سا مي شوفوا il est flexible وكاع دونك هايل ميم هنايا كي تستعمليه il est très doux tendre pour une femme تقدر تشدو بلا ما تتعب ماشي كيما هذا كاين اوتر شوز لي في حبيت نوري لكم هذايا الغسول طبيعي خالص فوالا عندكم هنايا ارجيل بيور ناتوريل 100% بلون دونك كاين هنايا شوفوا هذايا كيفاش هذايا هو الغسول هو لارجيل الطين دونك شوف هي الطين فوالا كاينين بليزيور مارك بور لو فيزاج دونك هاوليك اللي تحب تستعمل تنقي الوجه وكاع شوفوا هذايا سي بلانشور فوالا بلانشور بور انتي شوت دي شوفو انتي بيليكولار دونك هذايا il est très efficace البنات اذا تحبوا تستعملوه اذا عندكم شعركم يطيح وإلا عندك وجهك لابو تاعك مدخنه وإلا عندك لي بيليكول عندك ديك التنسنس هذا ننصحكم ديريه في شويه تاع الماء وديريه في سور لو فيزاج تاعك تكون صباح هكذاك تخدمي شغلك وكاع ديري شويه تاع الماء وديريه كوم ان ماسك il est vraiment هذا الارجيل هذا روعه فريمون روعه pour la peau pour le teint pour les cheveux pour شوفوا كيفاش يجي فوالا يجي هكذا بيض يجي بيض ديري فيه شويه تاع الماء واستعمليه في وجهك قبل ما تروحي تدوشي او قبل ما غسول ما كاش كيما لا بوتي تاع الطبيعه كاش كيما لا بوتي او ناتوريل كاين هذايا وكاين هذا شوفوا هذا ماسك الارجيل فيرت باغ كونطخ هذايا راهو مستعمل ومخدوم هذا راه مخدوم ما ديري له والو انايا هذا فوالا استعملته بليزيور فوا فوالا هاوليك كي تكوني تخدمي في شغلك ولا ما ديري له والو هذا ما ديري حتى حاجه من البو لو فيزاج فوالا كي تكوني تخدمي في شغلك ولا حاجه ديري لو ماسك هذا تاع الطين
وخليه في وجهك بوندون ربع ساعه، ولا ما يضرش هذا كاع، ما يضرش. دونك الطين الاخضر كاين هدايا وكاين هذاك اللي وريته لكم. فوالا هذا فريمون روعه روعه. تو لي دو 3 جور تقدري تستعمليه. هذا كاع ما تخافيش منه. الصباح راكي تخدمي في شغلك وراكي هذا انا نستعملو بالبزاف، سورتو افون دو بروندر ما دوش نديرو ومن بعد ندوش. فوالا ديريه ميم سور لا بو في لو كور تاعك، بعد تجي يرجع لك اون بو ليس و تري كلير. فوالا نهضروا سي على لي صابونات. على لي صابونات كالكو فوا لي صابونات، اي صابونات على بالكم حنا نشيو دي صابونات او الرجال يجيبوا لنا دي صابونات و نغسلوا بهم وجهنا. اوكي بعد تشوفي كاين واحد الحروشيه هكذاك، وجهك حراش، وجهك يولي حرش. فوالا ما على بالكش كاع منه. دونك هي لا صابونات تحبي هكذاك يكون عندك لابو تاعك ليس وكاع كي تغسلي بها وما تكونش حرشه. اعملي ديري هكذا اون صابونات تاعك سبيسيالمون ليك انتيا، حتى واحد ما يستعملها الصباح وغسلي بها وجهك. دونك نيفيا هذه ماهيش غاليه، جو كوا دير 10000 لو باك لا صابونات. و فوالا تشم مليح كي تنوضي الصباح هكذاك تغسلي وجهك وغسلي بها وخبيها. ما تخليهاش على بورتي دو تو الموند، باسكو كل واحد و لابو تاعو، كل واحد علاش راهو يستعملها. فوالا سورتو بور لي فام. انا جو بارل بور لي فام، ميم لي زوم يستعمل. انا عندي بزاف مون ماري يستعملها وانا تانيك نستعملها هذه. دونك اونيكمون فوالا تشم مليح الصباح غسلي بها وجهك وعاودي خبيها رجعيها. سورتو الا مع الا عندك الغاشي ولا ما عندكش الغاشي خليها محطوطه باردون خليها محطوطه فوالا في لو موبل تاع لا سال دو بان. وكي تنوضي الصباح استعمليه وغسلي وجهك بهذه. سي فريمون افيكاس، ما تحسيش كاع هذاك الحروشيه وهذاك شتي مرات كي نغسلو وجهنا نحسو واحد التجاعيد هكذاك. دونك استعملي دي كريم دي صابونات كونسو بور لو فيزاج تاعك، ماشي نيمبورط كال صابونات. بلاكوبا حد يقول لي بالوغ صابون الطرف تساوي من صابون الطرف سي فيني ماهوش كيما زمان. فوالا هذه هي لو كونساي تاع لا صابونات. كاين دي باغ اكزومبل بون ما جبتهاش ما يهمش. كاينين اوسي كي تحبي تستعملي ان كريم، البنات لازم تستعملوا دي كريم يعني في القمه. بون درك بون استناو شويه دوك نوريكم واحد الحاجه. فوالا حبيت نهضروا على لي كريم لي في ثاني كردوا بالكم ما تشريوش نابورت كوا. لا كريم هذه بون حنايا مكتوب هنايا كريم انتي ريد او كولاجين. بون هذه جو دي با ماشي مليحه، سي اون تري بون كريم. هذه اللي يخدمها فينوس. فوالا سي اون كريم اكسترا اوردينير، مي اتونسيون فيها حاجات ملاح وفيها حاجات اللي ماشي ملاح. لا كريم هذه راهي دير 25000 جو كوا، دي 25000 مي il faut faire très attention ما تستعملوهاش في النهار. النهار البنات هذه راهي تكحل لو فيزاج. فوالا مرات ديروا حاجات ومن بعد اون سو دوموند تقولي وي علاش الفيزاج تاعي راه داير هكذا، علاش انا راني دايره هكا. هي تو سامبلومون واش راكي تستعملي فيه وجهك هو اللي راهو يخسر لك فيه. هذه انا جو سوي لا انا هنا اليوم جيت لهنا جوستومون باش نعطي لكم هاد النصائح. دونك هاد لا كريم انتي ريد الي اكسترا اوردينير ما فيهاش كومونتير. انا جو نستعملها سي جو فو دي نقول لكم شحال كومبيان داني نستعملها. واحد 40 سنه وي دوبي 40 ans نستعمل هاد باسكو moi j'ai plus de 40 ans. نستعملها هذه. من بعد شفت باللي جافي ان بروبليم دو تان ولا لو فيزاج تاعي ولا هكذا كيبان لي كي شغل مدخن. جو كومبروني با
دونك من بعد en faisant des recherches وتحوسي تفهمي، لازم واحد يحوس يفهم علاش هذيك الحاجه اللي درتها ما نفعتنيش، ما نفعتكش باسكو او تعطلك دي ريزولتا اللي ما كنتش تيا تحوسي عليهم، تو سامبلومون باسكو ما استعملتيهاش مليح. هاد لا كريم الي افيكاس، مي بالكم ما تستعملوهاش في النهار، استعملوها في الليل، اونيكمون لا نوي في الليل، باسكو في النهار راهي تكحل. هاد لابو هاد لا كريم هادي راهي تكحل بالبزاف. انا نوريها لكم باش نقول لكم بلي مستعمله. هاد لا كريم هادي فوالا مليحه، مي ما تستعملوهاش في النهار، استعملوها في الليل. انا على حساب لو بري تاعها وكامل، دونك جو كخوا بور 25000 سي على بورتي دو تو الموند. هاي وكاين لا كريم الا حبيتو تستعملو ثاني، كاين هاد لا كريم هادي تحبوا تزيدوا شويه دراهم، وكاين هادي جاديرمين ريد كريم انتي كريم جور انتي ريد. فوالا هادي ثانيك، هادي هي تاع النهار. تحبي تستعملي اون بون كريم دون لا جورني اللي لا بو تاعك تشربها بالخف وما تعطيلكش aucun effet, pas d'effet secondaire, par exemple كيما تكحلك ولا rien du tout. هادو راهم يتباعوا، راهم هنا سيرفاس، شوف هنا يكتبوا لك surface de la peau lissée, profondeur et longueur de la ride réduite. دونك هدايا لي ريد وكاع بون دي 7 jours، من بعد 7 ايام l'élasticité de la peau est améliorée. 7 jours. انا راهم كاينين هادو اون تروف هاد لي كريم هنايا، راه يدير 105000 لا 110000، دونك ماشي خساره فيهم. وتشد لك بوندون بليزيور، تشد تري تري لونطون. فوالا راهي مستعمله ثاني، تشد لك بوندون جو ديري با ان موا، لا تستعملي غير شويه في النهار، باسكو شوفوا الي تري بالخف لا كريم هذه بالخف تدخل في لابو، اي سا سون تري تري بون، سا سون تري بون. فوالا بنات تهلاو في روحكم وتهلاو في لابو تاعكم، سي تري تري امبورطون، ما ديروش نيمبورت كوا في لو فيزاج تاعكم. هادو اليوم حنا رانا كملنا ان سكي كونسيرن لي بو الاخر لابو تاع لو فيزاج. كاين اوتر شوز اوسي حبينا نهضر، كاين بزاف الحاجات، مي انا مانيش نهضر عليهم بزاف فيو لو مونك دو طون شويه هكا، سي بور سا مانيش نهضر عليهم بزاف. تحبوا لي في تعرفوا لي كولور تاع ليفير اللي هما راهم اون سو مومون طوندونس، هي هاد لي كولور. فوالا تحبي تعملي ديري دي بيل كولور دي فار ا بوبيير، هادو هما لي كولور اللي لازم يستعملوا في الشتاء. فوالا عندكم لو مارون شوكولا، عندكم لو مارون كلير، عندكم هذا ليريزي، عندكم هاد الاخر هادي مستعمله با تاعي. هادو هما لي كولور نتاع الشتاء. اتونسيون ما ديروش هادوك لي كولور لو بلو لو فير لو موف، هادو لو بلون تو سا، هادوك ماشي تاع لا سيزون ايفرنال. فوالا هادو هما اللي المراه تستعملهم في الشتاء. اي تكوني في دارك، تكوني برا، جاتك خرجه، جاتك نيمبورت كال مومون، هادو هما اللي راهم في الوقت يتباعوا تاع الشتاء. فوالا سي دي باليت راهم يا دو توت، كاين كبار صغار تو سا. دونك فوالا سكيفي كي تشري لازم يكون دائما في لا باليت تاعك لو مارون، دائما يكون لو مارون. لو مارون راه يجي كاع مع اللبسه اللي تلبسيها، كال كو سوا اللبسه نتاعك اللي راكي ديريها يجي معاها سوا راكي اون نوار ولا نيمبورت كال كولور، لو مارون ولا هذا لي ريسي هذايا يجي مع فوالا هذايا. لا بون جو فو مونطري ان بتي بو لكم شويه باش نهار نماكي لكم. فوالا شوفوا هاد لا كولور هادي نقدرش نوري مليح. شوفوا هاد لا كولور هادي لي ريزي فريمون شابه، سي اون تري تري بيل كولور
اللي تقدري تستعمليها في كاع المناسبات. فوالا تستعمليها دون توت لي زوكازيون، كو سوسوا في الدار كو سوسوا يجيوك ضياف، سورتو لي رانا في لا فان دو لاني. ولا جاوك ضياف في لا فان دو لاني وكامل، دونك ما تحشميش ديري هاد لي كولور ايغيسي. مازالوا انكور دوطخ شونس ما نقدرش نهضر لكم كاع عليهم مالوغوزمون باسكو لا فيديو طوال، سي ترو لون، وعلى بالي بزاف ناس ما يحبوش يشوفوا جوسكا لا فان. بوتيتر العشيه ولا الا كان عندي الوقت ندير لكم اون اوتر فيديو سور لا بوتي، و سورتو سور لي كونساي براتيك، نوراهم لي برودوي اللي لازم نديروهم و لي برودوي اللي ما نديروهمش، باسكو سي دونجورو، سي تري دونجورو. سورتو البنات لي شامبوان، بالكو ردوا بالكم بزاف على لي شامبوان، راهم يتباعوا واحد لي شامبوان يعني كاتاستروفيك. انتي ما على بالكش تبقاي تخممي وعلى شعري راه يطيح وعلى هكا واش صاير لي. مي وي هما كامل من لي شامبوان. الا كان عندي الوقت العشيه باسكو راني وجدتهم لكم، جي توت لا سيري تاع لي شامبوان نوريهم لكم العشيه. البنات ميرسي بوكو على لي زابونمون تاعكم. ميرسي بوكو ثانيك. كاين كلكو كومونتير مالوغوزمون ما كاش بزاف لي كومونتير. هي هي صح راكم كلكو فوا يستغربوا يقول لك علاش ما كاش لي كومونتير علاش هنا. هي لي في دوك نقول لكم علاش، باسكو انا في لاشين تاعي عندي بوكو عندي بزاف لي زابوني سي دي زوم اللي نشكرهم بالبزاف. جو ريميرسي بوكو لي جون تاعنا و لي زوم تاعنا اللي سو سون ابوني ا ما شين ويديروا لي دي كومونتير. je les remercie beaucoup énormément. Donc il manque beaucoup. البنات تخص بزاف لي كومونتير نتاعكم. فوالا سي بور سا راكم تشوفوا بلي يخصوا لي كومونتير تاع النساء، باسكو لاشين فيها بزاف رجال. راكم خوتي، راكم خواتاتي، خوتي بلوتو، راكم خوتي. الله يبارك في الرجال تاعنا وربي ينصرهم، ربي يحفظهم، ربي يطول في عمرهم كي الكبار كي الصغار. لي في نقول لكم بور سيت فيديو بقى على خير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى، ونتلاقاو ان شاء الله في موضوع واحد اخر qui est très important. نقول لكم n'oubliez pas de vous abonner، وما تنساوش ديروا دي كومونتير، ما تنساوش ديروا دي جيم هكذا باش واحد يكون عنده الإرادة ويكمل في هاد المشوار هذا، في هاد لي كونساي، في هاد الوصفات، في هاد سي امبورطون كل واحد يمد شويه من عنده باش كامل نتعلموا. نقول لكم بنات بقى على خير. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. يا الحرين يا الحرين.